السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الجو عندنا برد الحمد لله شوية، ومع رمضان دابا الحمد لله الجو ولا زوين. بدات كتبرد لاننا غندخلوا فصل الخريف l'automne، ومن بعد الشتوى غتكون 7 و8. مونتيفيديو عاصمة الاوروغواي. سولوني شي دراري قالوا لي مراد عافاك، هذا واحد الموضوع مهم بزاف غنهضر عليه في هذه الحلقة باختصار. كنقولوا بالاسبانيه el tema او الموضوع، le sujet ديال هادشي، واش ممكن نشيط الفلوس هنا في الاوروغواي؟ تشيطوا هادشي ما غيقولوا لكم حتى واحد، المحساده اللي ما باغينش الخير هادو ما غيقول لكم حتى واحد، عبدو ربي غيقول لكم الحقيقة بالدليل القاطع. اول حاجة بعدا خصنا نعرفوها، هنايا ال salaire mínimo في الاوروغواي هو ما بين 600 دولار 700 دولار، c'est-à-dire بالعربية بالمغربيه 6000 درهم 7000 درهم. طلق ودنك مزيان، 6000 درهم 7000 درهم. علاش الناس كتكب الاوروغواي؟ غالية غالية غالية، راه كتب وما تجيوش راه كذوب. 6000 درهم 7000 درهم، الناس راه كاين الخدامي راه كيديروا مليون. مثلا دابا sécurité كدير مليون 1000 دولار، البناي 1400 دولار، مليون و400 40000 ريال. ال mínimo ال mínimo ال mínimo غتربح 6000 درهم 7000 درهم. donc كي غدير ليها؟ دابا غنحلبكم دابا بهذا الشيء. دابا كاين شي واحدين ما تيقولوش هذا الشيء وما عرفتش علاش الناس باغيهم يجيو. ارض الله واسعة، واحد خصو يبغي خير لخوه. هنايا صديقي قلنا ال mínimo، انا بلا ما نقول لكم الخدمة ديال مليون، هنا راه ال sécurité كدير مليون 1000 دولار ومول الليل 1400 دولار. ما كيقولوش هاد الهضرة هادي غالية غالية. وقول شحال كتخلص الناس؟ واش هادي البرازيل؟ واش هادي افريقيا؟ هادي راه الاوروغواي، راه ال salaire طالع بكل افتخار. علاش جينا حنا؟ انا راه من غدا نمشي لاوروبا، ولفت هنايا، عندي ال passeport ديال الارجنتين. الحقيقة هي هادي، كاين ال salaire طالع، خاصك تعرف تجيري الامور ديالك. par exemple مثلا دابا هنايا نديرو حنايا، خلي الخدمة ديال مليون موجودة وتلقاها، نديرو خدمة ال salaire ديال 6000 درهم، هذا ال mínimo. تخيل معايا وغتشيط منه الفلوس. هنايا الكرا راه كيدير 1000، الكرا كيدير 1500 درهم cama. كنصحكم ب cama، هنا cama. انا فاش يلاه جيت مشيت ل cama في ال barrio de los Judíos pensión موجودين في ال centre هنا كدا، هادي كتكري cama ب 1500 درهم. في اوروبا راه ثاني كاين ال cama، الدراري ديال الطاليان الاسبانيول عارفين ال cama. لا بغيتي تقصاصد، بغيتي تعطيها للطاسه راه ما غتربح والو. انت كريتي ب 1500 درهم ياك cama هنايا في ال pensión. بالنسبة ل شنو خصك ثاني؟ خصك القص، الماكلة. الماكلة هنايا دايرة 2000 درهم توكلك من المزيان. عرف كيفاش تشري هنايا 2000 درهم غتاكل مخير اش بغيتي. راه كاين واحد الفئة راه كتاكل غير 1000 درهم، انت نديروك 2000 درهم فيها les fruits، فيها légumes، الروز، القص، وال pensión اللي ذكرت لكم فيه الكوزينة فابور والبوطه فابور. يلاه الهضرة كاين شي واحد قالها هنا، عمر شي واحد جبد هاد الهضرة قال هادشي كاين. ايوا حنا تنبغيو هما تيقولوا غالية غالية، لا راه كاين الرخا، راه عرفتي كيفاش. اذا غتمشي لل pensión كاينه البوطه فابور، la clim فابور، الحمام فابور، الدوش فابور. انت ب 1500 درهم، الانترنت gratuite، غتجيب معاك الروز طيبي تسلقيه، دير معاه الحوت، دير معاه الروز. 2000 درهم قلنا ماكله، و1500 درهم باش تكري. هي شحال؟ لقينا 3500 درهم. donc 3500 درهم، 3500 درهم. شحال قلنا ال salaire mínimo؟ 6000 درهم 7000 درهم. ايوا حسب شحال من 3500 درهم وانت كتربح 6000 ولا 7000 درهم. donc عندك 2500 درهم رباح، 2500 درهم رباح. ضربها في عام 12 شهر، الا ضربتيها غير في 10 شهور اللهم بارك عندك 2500 دولار، 2.5 مليون، 2500 دولار. ايوا الشي هاد الهضرة كيقولوها شي وحدين، الحقيقة هي هادي، الحقيقة هي هادي. عبدو ربي كنقول لكم الصراحة بالدليل القاطع، هادي خدمة ال salaire ديال 6000 درهم 7000 درهم. اما الا مشيتي لشي خدمة ال sécurité مثلا ولقيتي عندك اللغة غتربح فيها مليون. 1000 دولار يعني غتربح واحد، غتولي غتخسر 5000 درهم وغتشيط 5000 درهم. واه حنا تنوضحوا الامور كيفاش دايرة بالدليل القاطع. يتخدم ب 6000 درهم 5000 درهم، هذا هو ال salaire minimum. هي تلقى الخدمة كتخدم ب 6000 درهم 5000 درهم، غتمشي تكري ب 2000 درهم، غتقصي 2000 درهم هي شحال؟ 4000 درهم. وشحال شيطالك؟ 6000 درهم هي 2000 درهم. العام غيدور عليك كتلقى صديقي عندك 20000 درهم، جوج بريكات، اللهم بارك. ايوا فين هو الناس كتقول الغلا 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 الغلا؟ هادوك كذابه، هادوك منافقين. ايوا الحقيقة احنا قلناها. والسلام عليكم. مونتيفيديو عاصمة الاوروغواي.